صباح الخير، صباح الخير خواتاتي زينات، شو راكم؟ راكم ملاح؟ صحتكم بخير؟ سمحوا لي غيبت عليكم هذو النهارات، الله غالب. راكم عارفين اني بعثت لكم الفيديو نتاع المقتطفات، ماشي فيديو كامل، بس ما كنتش قادرة نصور. كاين اللي تحب تصور، كاين اللي لا لا، كاين اللي كنت صباحها ما يبانش، بصح معليش. المهم اني شاركتكم الفرحة نتاعي. ما قدرتش نحط لكم فيديوهات، الله غالب كنت مشغولة، بس كنت غير انا وماما واختي، ما كاش المعاونه، راكم تعرفوا كيفاش، يسمى impossible نشد التليفون نخلي ماما مغبونه. mais معليش، شاركتكم غير هكا صوالح اللي هي المهم باش تفرحوا معايا. راكم تسمعوا في la voix تاعي، سمحوا لي الله غالب راني والو بيا، داك التزغريت درت راي صاي، حتى الصوت نتاعي راح. mais الحمد لله جاز كل شيء وجاز كلش شباب، والحمد لله يا ربي على حسب قلبه، وان شاء الله ربي يهني. كيما يقولوا العرس ليلة وتدبيرته عام، يا ودي وحنا نخمولو وحنا نخمولو وحنا نخمولو وحنا نخمولو، هاو جاز كل شيء والحمد لله يا ربي، جاز كل شيء على حسب قلبه، قلب الزوجة نتاعو. ان شاء الله ربي يهنيهم ويعطيهم كما يقول لك ويرزقهم الذرية الصالحة ان شاء الله يا ربي. وهذه هي، وان شاء الله تكون على حسب الام نتاعي، parce que انا ماما كما يقول لك حنينه بزاف، والله ما كاين وحده كيما هي. انا نقول لكم عاقلة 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 عاقلة، على بالي بلي انا الام نتاعي ماهيش راح تلحقها، والحمد لله. واذا كسبتها هذيك حاجة واحدة اخرى، تولي خير منا وكثر اكثر. المهم خياتي، كيما راكم تشوفوا قلت لكم غير جيت هذه كيما جيت من دارنا، جيت في الليل، جيت تعبانة اقسم بالله ما قدرت ندير حاجة. رفدت كلش، نقيت حالتي كامل، نقيت كل شيء، نقيت كل شيء وريحت والحمد لله. المهم خياتي، انا ما رانيش قادرة نكمل في الهضرة، خليكم تبعوا الفيديو للاخر، ان شاء الله ينال اعجابكم. تهلاو لي في رواحكم، نتلاقاو في فيديو واحد اخر، وهاي كل حاجة قدامكم التفاصيل. bye خياتي، سلام سلام.